السلام عليكم، كيف الحال يا أصدقائي؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد في صناعة المحتوى عبر برنامج مايكروسوفت باوربوينت. أصدقائي، أيا تكن أنت معلم أو مدرس أو مدرب أو محاضر، وإذا ما كنت واحد من هدول وحابب تخلق لنفسك بزنس، برنامج الباوربوينت يعني يخلق لك فرص جميلة جدا جدا في تصميم سلايدات احترافية وعرضها على منصات المبيع، يعني مثلا مثل موقع خمسات، مثل بيهانس، مثل فيبر، أي موقع لبيع الخدمات المصغرة. بإمكانك أنك تبدأ بتسويق أفكارك وبيع منتجاتك عبر برنامج باوربوينت. وأيضا بتعزز هذه التصاميم من تسويقك لأفكارك لجمهورك، سواء كنت في مرحلة التعليم أو التدريس أو التدريب، أو كنت محاضر، أو إذا كنت في مؤسسة معينة وعندك اجتماع لفريقك وحابب تقدم عرض تقديمي احترافي، أيضا بإمكانك الاستعانة بهذه التصاميم. برجع بذكر لحضراتكم للاستفادة من هذه الملفات ولخدمات إضافية وأي استفسار وأي متابعة تقنية بإمكانكم الانضمام إلى خدمة الانتساب المقدمة في قناة عالمكم. وأيضا قبل ما نبدأ أتمنى منكم التفاعل قدر المستطاع على هذا الفيديو، فضغط مفتاح اللايك منك بيساهم برفع شأن الفيديو على منصة اليوتيوب وإيصاله لأكبر قدر ممكن من المهتمين بهذا المجال. وأيضا إذا كان لك أي احتياج وأي استفسار أي سؤال، اترك سؤالك بالتعليق. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. وأيضا لا تنسوا من زيارتي ودعمي على حكاية شغف، وراح أترك هذا الفيديو لحضراتكم لأجل طلب الدعم والزيارة والاستئناس بفكركم أو بملاحظاتكم أو حتى نقدكم أتقبله. فتكرما زيارة هذا الفيديو يلي رح يكون رابطه موجود في وصف هذا الفيديو، وإبداء الرأي والدعم إن أمكن. يلا مع بعض يا أصدقائي لحتى نبدأ مباشرة بلقائنا الجميل لهذا اليوم. أهلا ومرحبا بكم أصدقائي مرة تانية مع برنامج مايكروسوفت باوربوينت. واليوم رح نرجع إلى تصاميم الانفوغراف، بحيث أنه أنا أقدم من خلال رسوميات بسيطة نطلع أشكال احترافية لعرض الأفكار بطريقة جدا جميلة، وتبقى هذه الصورة يلي أنا عمالي بقدم فيها أفكاري ثابتة في ذهن المتلقي، أي الجمهور يلي أنت بتخاطبه بتصميمك لهيدي العروض. خلينا نبدأ مباشرة يا أصدقاء. بداية بعد ما قمنا بتشغيل برنامج الباوربوينت، طبعا أنا رح أحاول أني أنا أشرح طبعا باللغة الإنجليزية وأحكي الأوامر باللغة العربية. يلي عم يتابعني وطلب أني أنا أرجع للوجه اللغة العربية، أنا بحاول أني أخدم أكبر قدر ممكن بصراحة، وكثير من الناس اللي مثبتين عندهم الوجه اللغة الإنجليزية، وأنا أنصحك أنك تعتاد حتى على اللغة الإنجليزية. رح ننقر باليمين ضمن الشريحة الفارغة يلي اخترناها، وبنتوجه إلى فورمات باك جراوند أي تنسيق الخلفية، وبنتوجه إلى سولد فيل أي تعبئة بلون ثابت أو لون خاص. نتوجه إلى مربع اختيار اللون ونختار مور كلر أي ألوان إضافية. خلني على سبيل المثال أختار من هذه العائلة، مثال أختار الدرجة بكثافة لونية معينة، وأنقر على مفتاح الأوكي لحتى يتم تعبئة الباك جراوند أو خلفية الشريحة الآن بهذا اللون. طبعا خطوط الارشاد او الجايد هيدي اللي مو ظاهره عندك، بامكانك التوجه الى قائمه عرض او قائمه فيو ومنفعل هذه هي الجايدز او خطوط الارشاد، فقم فقط بتفعيلها لاظهارها على الشاشه. راح نتوجه الى قائمه الانسيرت، ومن شيبس أي أشكال راح نختار المستطيل ذو الزوايا المستديرة. تمام، مستطيل ذو الزوايا المستديرة، وبنقر مع السحب لحتى أرسم مستطيل وليكن معي مثلا بهيدي المساحة. طبعا موضوع التفاف الزوايا بتتحكم فيها من هذه النقطة مثل ما أنا شايفين، بزيد وبنقص الانحناءات للزوايا بهذا الشكل، وليكن أنا محتاج يكون عندي رسمتي بهذا المظهر تماما. طيب خلني أسحبها لهون ونبدأ على بركة الله بتصميمنا اليوم يا أصدقاء. بداية راح أتوجه إلى موضوع الفورمات شيب أي تنسيق الشكل. إذا كان مربع مو ظاهر عندك بإمكانك أنك تنقر باليمين على الشكل وبنتوجه إلى فورمات شيب، بيرجع لي نفس الخيارات. طبعا هون في عندي الفيل اللي هي التعبئة، وعندي هون كمان اللاين يلي هو الخط او الاطار او البوردر او الحواف للشكل. اول شيء انا راح اختار نو لاين، يعني انا ما نحتاج يكون عندي اي لون للاطار. اما موضوع التعبئه راح اختار تعبئه جريدينت فيل، تعبئه متدرجه، تعبئه متدرجه. راح نختار لونين، هذا اللون خلني اختار يعني اداه القلم او شافة الالوان، كوني انا محضر بعض الالوان فراح اختار اللون الاول
وبرجع بختار اللون الثاني بنفس الطريقة، برجع بحدد وبختار اللون الثاني. ومن الاتجاه لدمج الألوان رح نختار نحن الاتجاه الأول هو اتجاه العمودي. لحد الآن الكلام بسيط وما فيه أي شيء أعتقد على حضراتكم، وفينا ننفذ هذه الخطوات بشكل جميل. الآن رح نقوم بتحديد الشكل وبختار منه نسخة ثانية. فأنا بدل ما أعمل كوبي وبيست أو نسخ ولصق، أضغط على مفتاحي كنترول زائد دي من الكيبورد حتى يعطيني الدبليكيت أي التكرار. طيب الشكل الثاني رح أضغط كنترول مع الشيفت وبضيق من الزاوية حتى للداخل، يعني راح اصغره حتى فقط، يعني راح نصغر الشكل بشيء بسيط فقط لا غير. وهلا راح نتحكم نحن بشكل اكبر في ابعاد الشكل. على العموم راح اتوجه الى الفيل وبختار عندي يا تعبئه بلون صب وليكن عندي يا باللون الابيض. ومن الشفافيه راح نختار شفافيه للون وليكن معي بهذا الشكل. ونجي على اللاين اللي هو الخط الخاص بحواف هذا الشكل، راح نختار عندي جريدينت لاين اي تعبئه او خط متدرج راح يكون عندي اياه للحواف. فراح ازيد النقاط التدرجات عندي اياه هون وليكن مثلا عندي هي تدرجات. راح اجي الى اللون الاول نختاره لون ابيض، اللون الثاني بنجي اختاره لون اسود، وبعمل نفس الطريقة على بقية التدرجات، يعني لون أبيض ولون أسود حتى نحصل نحن على اللمعة أو الضوء والظل بنفس التعبير بالضبط. بختار اللون الأبيض وعندي هون راح نختار اللون الأسود وأخيرا راح نختار اللون الأبيض. تمام يا أصدقائي، بإمكاننا هون أيضا بالاتجاه أختار الاتجاه المائل ليعطيني أكثر جاذبية وجمالية. موضوع الوايت اللي هو موضوع السماكة أو العرض بإمكانك تزيده لحتى يضح معك مثل ما أنا شايفين على مبدأ الظل والإضاءة. أنا بس أعطيت شوية سماكة مشان يكون واضح لحضراتكم. أنت حسب حجم رسمتك بتختار العرض يلي بيناسب. خلني أكبر شوي لحتى أتحكم أكثر في موضوع الحجم. أضغط كنترول مع الشيفت تمام، وراح نزيد المساحة فقط حبة إضافية ويكون معي مثلا تصميمي بهذا الشكل يا أصدقاء، وليكن معي بهذا الشكل تماما. طيب راح أرجع أختار الشكل الصغير اللي أخذناه مؤخرا وبختار منه نسخة ثانية اللي هو كنترول زائد دي نسخة ثانية. راح ألغي الحواف لألم، راح ألغيهم. ولون التعبئة راح أختاره لون مش أبيض، يعني أعلى درجة شوي من اللون الأبيض، والشافية بننقصها لصفر، ما عندي أي مشكلة بموضوع الشافية تمام، يعني فقط درجة إضافية حتى هو يتميز عن اللون الأبيض. بختار كنترول مع الشيفت أيضا وبصغر حبة إضافية ونسحبها إلى المنتصف تماما. خلي أنا أكبر مع مفتاح الكنترول، عفوا أكبر مع مفتاح الكنترول، أضغط كنترول مع الشيفت بنوسع وليكن عندي إياه مثلا بهذا الشكل. طيب الآن حتى نعطي جمالية أكثر لهذا اللون أو لهذا الشكل بتوجه إلى التأثيرات ومن شادو بنختار ظل وليكن عندي هذا الظل. احنا راح نزيد في موضوع شفافية لأني ماني محتاج الظل يكون له بارز، هو فقط يعني والبلور نفس الشيء تمويه لحتى فقط انه يعطيني ايحاء النفر او الظل او هو عزل الشكلين عن بعضهم البعض ان صح التعبير. اذا حبيت تميز الموضوع اكثر بامكانك تختار اللون الاعلى درجة فقط، يعني لحيز بسيط لحتى اللونين يمتازوا معنا او يتميزوا معنا او ينعزلوا معنا بالشكل الصحيح. الشكل الثاني اللي اخذنا منه نسخه طبعا برجع بختار منه نسخه ثانيه. هذا هو الشكل طبعا اللي اخذنا له حواف وكان عندي اياه شفاف، بختار منهم نسخه ثانيه. الان راح اختار نو لاين تمام، وبرجع بزيد الشفافيه او عفوا بنقل الشفافيه الى صفر فمحتاجه باللون الطبيعي. خليني اتوجه الى قائمه الادراج ومن الاشكال او شيبس نختار الشكل البيضاوي. راح انقر مع السحب وارسم شكل بيضاوي. خليني اعمل التفاف نسحبه على هذا المكان وليكن زدنا زياده وليكن مثلا معي بهذا الشكل. انا بدقق على هذه الزاويه وهذه الزاويه طبعا تمام بهذا الشكل. راح احدد المستطيل ذو الزوايا المستديره، اضغط مفتاح الكنترول وبحدد على الشكل البيضاوي. طبعا من قائمه الفورمات او هي التنسيق بتوجه الى دمج الاشكال او الميرج شيبس وبنختار التقاط. الان راح اتوجه الى التعبئه المتدرجه جريدينت فيل، تعبئه متدرجه. خلني احذف بعض الالوان اللي انا ماني محتاجها وابقي فقط على 3 الوان. خلني اختار الاتجاه يكون عندي بين اعلى واسفل تمام. طيب حتى اللون النصاني انا محتاج ايضا يكون عندي ابيض، اذا 3 الوان فوق بعض بالاتجاه وكلهم باللون الابيض. اللون السفلي اعتقد هذا هو، خلني اعمل شفافيه 100%، هذا هو اللون السفلي شفافيه 100% تمام. اللون الاول هو العلوي راح يكون شفاف يعني بنسبه 50%،
واللون الصاني ممكن أزيدها إلى 70-80% حسب يعني ما ترتقي أنت، وفيك تسحب تدرجات يمين ويسار لنحصل على الإضاءة. لنحصل على شو يا أصدقائي؟ على الإضاءة، وبسقط الشكل فوق الشكل الأصلي تماما لحتى أحصل على الإضاءة بالضبط اللي أنا قصدته، هي لمعان الإضاءة. لحد الآن أموري جميلة جدا بالرسم. الشكل الأول راح أضغط كنترول زائد دي وباخذ منه تكرار، خلني أصغر مساحة وأحصل يعني على هذا المفتاح وليكن بهذا الشكل، وبزيد شوي من التفاف الزوايا، وخلينا نعمل له تعبئة يا أصدقائي. يعني في الكلر نختار كلر باللون الأغمق ونفس العائلة اللونية، لكن اللون شو؟ اللون الأغمق. كنترول مع الشيفت وبوسع يمين ويسار شوي. وإذا حبينا نختار ظل فخلنا نختار ظل داخلي. تمام. طيب كلام جميل جدا لحد الآن. رسمتي تقريبا أصبحت جاهزة. برجع إلى الشكل الأول نفس الشيء، وفي عندي بخيار التأثيرات في عندي هون شيء اسمه انعكاس. شو اسمه؟ انعكاس، مثل المراية أو الميرور. تمام. طيب وبختار أحد أشكال الانعكاس وليكن عندي هذا الشكل، وفي عندي الخيارات ممكن أتحكم فيها من خلال البلور، هي الموضوع الشفافية أو التمويه. تمام. والسايز اللي هو الحجم، فيك تقلل وتزيد الحجم يعني بالطريقة يلي بتناسبك. وعندك هون البعد أو المسافة، نحن رح ننزله للأسفل شوي لكن مش كتير. تمام. هو موضوع السايز وموضوع البلور خلي يكون عندي نوعا ما ظاهر تماما بهذا الشكل. رح اتوجه الآن إلى قائمة الانسيرت وبنختار شكل بيضاوي من الأشكال، شكل بيضاوي. وهيدي جمالية الانفوجراف، الاعتماد على أشكال بسيطة وتطلع منها مخرج يعني غاية بالروعة. خلني اختار شكل بيضاوي بهيدي المساحة، رح اختار نو لاين لأله بدون حواف، والتعبئة رح تكون عندي تعبئة متدرجة. تمام. رح نختار أول شيء من النوع، أنا رح اختار باث يعني مسار. طيب اللون الأول رح يكون عندي لون أسود، واللون الثاني رح يكون عندي من لون الخلفية. كلام جميل. طيب اللون الخلفية بعمله شفاف بنسبة 100%، وخلنا نوسعه كمان شوي ونسحبه على هذا المكان. ومن فورمات فيني اختار سند تو باك يعني إرسال إلى الخلفية. بعد ما قمنا بضبط الظل بشكل كامل وعملنا الانعكاس، أنا بس فقط الانعكاس رح نعمل له يعني المسافة تكون أبعد شوي لموضوع الانعكاس، هذه موضوع المسافة. تمام. لحتى يكون يعني بمعزل شوي عن الظل ويبرز معي موضوع جماليته. تمام. لحد الآن الأمور والأجمل من هيك، فيني أحدد كل الأشكال الموجودة، وبختار كنترول زائد دي يعني تكرار، وخلني أسحبها على هذا المكان واختار سند تو باك لحتى الظل ما يكون هو ظاهر على أمام الشكل الثاني. وكنترول زائد دي مرة ثانية، خلني أسحبه لهون واللي يكون معي بهيدي الجمالية. وأيضا كنترول زائد دي وبنسحب عندي لهون، أيضا بعطيه سند تو باك، وأيضا كنترول زائد دي وبنسحب لهون لحتى أنا أرتب الأشكال بهيدي الطريقة وهيدي الجمالية. الآن برجع إلى الشكل الأول، بختار أو بعدل فقط بالألوان، فبجي إلى أداة شافط الألوان، بختار اللون الأول طبعا هو اللون الكاشف، بجي بختار اللون الثاني طبعا هو اللون يلي أغمق منه، أما هذا المربع راح نختار طبعا اللون الأغمق تماما. بيكون حصلت الآن على الشكل بتصميم جاهز تماما. الشكل الثاني راح اتركه بنفس اللون، وبجي إلى الشكل الثالث وبنختار اللون الكاشف، أو خلينا نشتغل على الشكل الثاني، يعني الأمر مثل التدرجات بالضبط، أشتغل بترتيب الأشكال. طيب نفس المبدأ، بختار شافط الألوان أو اختيار اللون، اخترت اللون الأول أو ما زبط. طيب برجع بختار، اشتغلته على عجل تمام، هذا اللون الأول، وبجي بختار أيضا اللون الثاني، هذا اللون الثاني، وبحدد الشكل الداخلي، وبنختار من تعبئة تحديد اللون، وبختار اللون الغامق. بجي إلى الشكل رقم 3 أو 4، هذا هو. بجي بختار اللون الأول، بختار شافط الألوان وبحدد اللون الكاشف، وبجي بحدد اللون الثاني اللي هو اللون الأغمق منه طبعا، وبختار الدرجة يلي بعدها، وبحدد الشكل الداخلي بنفس المبدأ. بجي بختار اللون الأخير، بقي عندي الشكل الأخير تمام. بجي بختار اللون الأول، هذه شافط الألوان، هذا اللون الأول، وهون راح نختار شافط الألوان عندي اللون الثاني. أما المفتاح الداخلي فراح نختار الشافط الألوان وبختار التعبئة له. الآن رسمتي أصبحت جاهزة 100%. إذا حبيت أنك تعمل توزيع بأكثر جمالية يعني مثلا، ففيني أنا أحدد هدول الأشكال مع بعضهم البعض
طبعا مع الظل بختار كنترول زائد جي إذا حبيت انك تشتغل عليهم باكثر تنسيق باكثر ضبط. تمام، فبحدد الاشكال هدول كلياتهم مع بعض البعض طبعا مع الظل وبختار كنترول زائد جي. مفتاح الكنترول بحدد الشكلين، وعندي من تنسيق في عندي الاليجان، فبختار اليجان توب يعني محاذاة للاعلى تماما. نفس المبدأ انا هون في عندي امكانية اني ارجع احدد كل هذه الاشكال وكنترول زائد جي، وعندي هون ايضا كل هذه الاشكال مع الظل وكنترول زائد جي، وبقي عندي الشكل الاخير مع الظل وبختار كنترول زائد جي. تمام، نفس المبدأ إذا حبيت أنك تعمل توزيع أفقي كمان من إليجان بنختار عندي توزيع أفقي حتى أنا أضبط التوزيع بالتساوي أفقيا لكل الأشكال. الآن تصميمنا أصبح جاهز، بقي عندي فقط موضوع توزيع الأيقونات والعناوين والنصوص. أنا حتى ما أطيل كثير باللقاء معكم كنت مجهز بعض الأيقونات بهذا الشكل يا أصدقائي. طيب راح أحدد كل الأيقونات، هذه الأيقونات، وبختار كنترول زائد سي، وبجي لهون بختار كنترول زائد في. راح اختار الأيقونة الأولى لهذا المكان، والثانية هون، والثالثة بهذا المكان، والرابعة، وكل وحدة ملونة باللون العائلة نفسها يلي راح تقع أمامها. طبعا أنت بإمكانك تستعين بأحد المواقع بتحمل صور البي ان جي لحتى تحمل أيقونات، وإذا كنت تستخدم إصدار أوفيس 2016 فمن قائمة إدراج عندك أيقونز أو إدراج أيقونات بإمكانك تحمل الأيقونات. الآن راح أخذ العناوين، هذه العناوين كنترول زائد سي، وبجي برتبها هون كنترول زائد في. اخذ العنوان الاول عندي اياه هون، العنوان الثاني راح يكون عندي اياه هون، العنوان هذا خليني احطه بهذا المكان، والعنوان الاخير راح يكون عندي اياه هون، وهذا العنوان راح نسحبه الى ايضا مكانه. موضوع ترقيم الخطوات يعني كل مربع شو يعني ترقيمهم كنترول زائد سي. راح نختار اللصق، خلني اسحبه للاعلى شوي، وراح نختار لون التعبئه الالون او عفوا لون الخط راح يكون عندي باللون الابيض، وبنختار ظل او شادو لالون. طيب بجي الى ستيب 1 او الخيار الاول او الخطوه الاولى وبسحبها على هذا المكان. نفس الشيء الخطوه رقم 2 بنسحبها على هذا المكان، والخطوه رقم 3 راح تكون عندي بهذا الموضع، ورقم 4 راح تكون عندي بهذا الموضع، ورقم 5 عفوا انا هون ماني مرقمها. طيب يلا راح نرقمها. طيب هيدا رقم 5 راح تكون عندي بهذا الموضع. صفى عندي موضوع النصوص، بإمكانك توجه إلى انسيرت، راح اشتغل نص افتراضي وبختار تكست بوكس أو مربع نص. راح نستعين بالمعادلة الإنجليزية، بقول له تساوي راند، وبفتح قوس بسكر قوس وبنقول له انتر حتى يعطيني نص افتراضي من البرنامج. راح امسح المساحات اللي أنا ماني محتاجها يعني من النص، خلني أبقي فقط على هذا النص. نصغر حجم الخط، اختار توسيط، تمام توسيط، وراح نصغر شوي ابعاد مربع النص، وليكن عندي الفقره راح تنكتب بهذا المكان. بختار كنترول زائد دي. طبعا هذا نص افتراضي يعني انت راح توزع نصوص على الفقرات يلي انت شغال عليها. تمام، عندي النص راح ينكتب عندي اياه هون، وكنترول زائد دي عندي هذا النص بسحبه لهون، وعندي كنترول زائد دي، وعندي النص الاخير نسحبه لهون. تمام، الآن مربع الألوان راح أقوم الآن بإزالته. بحدد كل الأشكال وبختار كنترول زائد جي للكتلة العامة طبعا لأنه بحركها للمكان اللي أنا محتاجه، وباخذ العنوان اللي أنا محضره طبعا هي كنترول زائد سي، وبنلصق العنوان لشريحتنا أو لفكرتنا اللي نحن شغالين عليها. إذا حبيت أنك الآن بضيف أي لوجو وأي صورة كانت على التعيين، خلني أختار بيكتشر ذيس ديفايس أي صورة من هذا الجهاز، أحدد ديسكتوب وعندي أيقونة الباوربوينت، خلني اسحب على هذا المكان. تمام يا اصدقاء، نعمل لها شويه التفاف وتكون معي جاهزه بهذا الشكل. والان بس بدأنا بتشغيل عرضنا التقديمي راح يكون بهيدي الجماليه وبهيدي اللياقه اني انا اقدم الافكار بطريقه حقا جميله وابداعيه. ايحاء كريستال، ايحاء البلور، ايحاء الظل والاضاءه برسومات الانفوغراف تعطي طابع جميل لتسويق افكارك عبر برنامج الباوربوينت. اتمنى ان شاء الله اكون بهذا اللقاء قدمت لحضراتكم شيء جميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما لا تنسوني من التفاعل والدعم لحتى نقدم المزيد، فأنتم المحرك الرئيسي لهذه القناة، فالعالم عالمكم. ومنذكركم أخيرا بميزة الانتساب في قناة عالمكم. يلي محتاج هذه الملفات جاهزة أو محتاج أي تعديل على هذه الملفات فبإمكانه اختيار أي مستوى مستويات الانتساب
في قناة عالمكم والتواصل المباشر وطلب الخدمة مباشرة. وأيضا تكرما لا تنسوا زيارتي على قناة حكاية شغف ودعمي على حكاية، أكون جدا شاكر وممتن لحضراتكم. ألقاكم على خير وأترككم برعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.